اسلام، واش راك تعمر للسيد؟ L'essence. بصح الطوموبيل مازوت. في هذا رمضان جبنا لكم caméra cachée داخل pompe essence. درناها مغنيين، فنانين، لاعبين وحتى مواطنين. بصح اسلام، واش راح نديروا لهم؟ تبعوا معنا. عمر لك plein essence. فمك. تلاقيني مع سيمي، تلاقيني مع كار. Sans plomb تما سكانتي le moteur تاع الصح. ولا غير 20 مليون. معليش، نحيها لي وديرها لهيكا. تعيي فيا هكذا درك انت يرحم في بابك. غاسوال هذاك ولا essence؟ يا بنادم ولا démarrer. ديك جوين ال phare. واش دار لك؟ انا ما نعرفش. دار لك المازوت. داري فيشي. تسناونا رمضان هذا. على تلفزيون نهار. واش داك تعمر؟